عسلامة، مرحبا بكم في حلقة جديدة على عالمي Lina's World. باش نحكيو في موضوع يهم برشا توانسة، الفواتير التقديرية. علاش خلصناها مرتين؟ وشنو معناها فاتورة تقديرية؟ فاتورة تقديرية كي ما يكونش اللي باش يجي يقرا العداد متوفر، عاون ما يجيش، والا صارت مشكلة، فالستاغ تعطيك قيمة تقديرية للاستهلاك متاعك. هذيك تتحسب على أساس استهلاك قديم وإلا معدل استهلاك. المفروض أنه التقدير يتعمل مرة برك، وكي يجي الراجل اللي باش يقرأ من العداد الصحيح تتسوى الأمور، يا إما تدفع إذا كانت القيمة التقديرية جابوها لك أقل، وإلا يرجعوا لك فلوسك إذا أنت عطيت القيمة التقديرية أكثر من معدل الاستهلاك. المشكل هنا كي تعاود تجيك فاتورتين وإلا أكثر والكلهم تقديرية، هذا يدخل في حاجة مش صحيحة ويتسمى تحيل واستغلال، خاطر المواطن يخلص فلوس الاستهلاك ماهوش مثبت. الفاتورة التقديرية تجي مرة برك، مش مرتين وإلا ثلاثة. أني كي يجيوني زوز فاتورات تقديرية، هذا معناها اللي أني قاعد ندفع في حاجة هي ماهيش صحيحة، يعني أني قاعد ندفع في الفلوس وكهو باش سيستاك ترضى علينا. هنايا يلزم الشفافية في الحكاية. يا ستاك يجيبولي القراية الصحيحة متاع العداد نخلصها واموري واضحة، يا إما يعطوني الاستهلاك الصحيح متاعي، مش كل مرة نقعد ندفع في تقديرات فوق تقديرات. الموضوع هذايا مش لعب، على خاطر الناس بالسيف قاعدة تدفع في فاتورة واحدة، تصور انت قاعدة تجيب لها في تقديرات. الهدف من الفيديو ماهوش هجوم، اما هو مطالبة بالحق. احنا كمواطنين نحبوا فاتورة واضحة وصحيحة، التقدير مرة برك، مش système متاع كل مرة. راهو المواطن كي يخلص يحب يعرف فلوسه وين مشات، مش معناها وين مشات وين استعملتوها، لا، وين مشات انه هو كي دفع فهم اللي فلوسه هاكي راهي دفع بها juste الفاتورة متاع اللي جي هزها الراجل اللي قري العداد، مش خلص هيك خلص هيك خلص هيك والفلوس الكل ماشي ومش عارف وين قاعدة تمشي الفلوس. وهذا من حقنا الطبيعي. الكل جيبولنا في التقديرات نهار الكل، مناش فاهمين احنا ادفع الضوء خلص الضوء، الضوء جا 500، الضوء جا كذا، الضوء جا كذا، رغم اللي مثلا ال climatiseur ما يتحل كان في الليل، ويتحل في الليل مخر ويتسكر في الصباح بكري. ومن بعد ليك مثلا كي تبدا الدنيا سخونه يجيو في القايله الدنيا سخونه تلكع نار، العباد حل ال climatiseur ات مثلا، وهو يجي يقص عليك الضوء ستاك، ومن بعد يضربك ب500 بمليون وانتي خلص الفاتورة وكهو. كما قلت لكم احنا الموضوع الرئيسي متاع الفيديو هذا ان نطالبوا بحقنا كمواطنين. المواطنين الكل جواها فاتورات تقديرية برشا وبالثلاثة وما ندري شنو، والواحد الصحيح السوم الصحيح اللي باش يدفعه هو اللي استهلكو، ما جاش juste انت اقعد ادفع في التقديرات وكهو. هذايا راهو مش لعب يا ستاغ، وراهو يلزمنا احنا بالحق المواطنين الناس الكل تقوم الطالبة بحقها، وراهو المواطنين قاعدين يسكتوا على برشا حاجات، فاحنا ما عادش باش نسكتوا على الحاجات هذم. اقل حاجة غلطة يلزمنا نصلحوها كالعادة، وكما اي فيديو قلته لكم خاصة يخص تونس يبدا يلزمنا احنا نطلعوا البلاد مش نهبطوها. وهذا كان فيديو اليوم، وكان عجبكم ما تنساوش تعملوا like واشتراك وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد.